إذا السلام عليكم. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا التصحيح ديال واحد النموذج ديال الفرض درناه. كي فيه الدروس ديال غوبير دون لاسباس، ليكواسيون دون دروات و فيكتور اي ترانسلاسيون. هاد التمارين مأخوذة من امتحانات جهوية والامتحان الجهوي تيكونوا مخلطين فيه هاد الدروس بثلاثة. إذا نبداو إن شاء الله. التمرين الأول تحاولوا توقفوا التمرين تجاوبوا على التمرين، توقفوا الفيديو عفوا تجاوبوا على التمرين. هانتوما تشوفوا الأسئلة. déterminer les coordonnées du vecteur AB, calculer la distance AB, vérifier que y égale 2x moins 1 est l'équation réduite de la droite AB, vérifier que les coordonnées du point I milieu du segment AB sont 3 على 2 و2 إلى آخره. حاولوا توقفوا الفيديو تجاوبوا على التمرين. l'exercice جوج هو ليكزيرسيس. حاولوا توقفوا الفيديو تجاوبوا على هاد الأسئلة. ليكزيرسيس 3. إذا هادشي اللي عندنا في هاد النموذج ديال الفرض استعدادا للامتحان الجهوي. نمشيو للحل إن شاء الله. إذا بالنسبة للتمرين الأول عطونا النقاط A و B والمطلوب هو نحددو الإحداثيات ديال المتجهة A B. سي تخي فاسيل، كنابليكيو نيشان للقاعدة اللي كتقول لينا A B et de coordonnées x b moins xa y b moins ya. بالنسبة للمسافة السؤال الثاني a b حتى هي القاعدة جذر x b moins xa au carré plus y b moins ya au carré. نطبقوا على القاعدة نيشان. تعطينا 1 au carré plus 2 au carré هي sin 5. بالنسبة ليكواسيون ريدويت دو a b أول حاجة كنحدوها الكوفيسيون ديريكتور دونك y b moins ya على x b moins xa. اللي بغا يدير y a moins y b على x a moins x b راه صحيح، غتخرج لنا في الاخر نفس النتيجة. غنديرو هي ال y b 3 y a هي 1 x b هي 2 x a هي 1 دونك 3 ناقص 1 على 2 ناقص 1 دونك m إيكال 2. بالنسبة ل b عندنا الحق نديرو y b moins m x b ولا y a moins m x a ونعوضو عاوتاني بلي كوردوني ديال b. ال y b هو 3 x b هي 2 ونحسبو دونك 3 moins 4 هي moins 1. دونك a b a pour équation réduite y égale 2x moins 1. بالنسبة للسؤال الرابع لي كوردوني دو i a pour كوردوني xa plus xb على 2 y a plus yb على 2 غتكون هي 1 زائد 2 على 2 3 على 2 والاخرى غادي تخرج لنا 4 على 2 ونختزلوها هي 2. بالنسبه ليكواسيون ريدويت دو دي ميدياتريس، لا ميدياتريس كان معروفه بجوج حوايج. هي كتكون بيربونديكولير عموديه على ديك القطعه ا بي وكتكون كدوز من الميليو دو ا بي. والميليو دو ا بي حددناه في السؤال اللي فات هو النقطه اي. اذا اول حاجه انايا نحددو الكوفيسيون ديريكتور ديال دي هي ام دي فوا ام ا بي ايكال موان 1 دونك ام دي هادي القاعده باش ديال دو دروات بيربونديكولير. اذا ام دي غادي تساوي ناقص 1 على ام ا بي دو ام دي ايكال ناقص 1 على 2 حيتاش 2 هي الكوفيسيون ديريكتور دو ام ا بي. الوغ دي ابور ايكواسيون ريدويت ناقص 1 على 2 اكس بلس بي. بقى لينا نلقاو بي. عندنا لا ميدياتريس كدوز من المنتصف، اذا اي غادي تكون كتنتمي لهاديك دي. غنعوضو بلي كوردوني دو اي في ليكواسيون ريدويت تخرج لنا بي ايكال y اي موان ام اكس اي. دونك سي 2 موان 1 sur 2 فوا 3 sur 2 غادي تعطينا موان مع موان بلس هي 3 على 4. نوحدو المقام، مقام موحد هو 4. 2 نضربوها في 4 تولي 8 دونك 8 على بلس 3 هي 11 على 4. D'où l'équation réduite est y égale moins 1 sur 2x plus 11 sur 4. La sixième question, l'équation réduite de delta. Delta معروف بجوج حوايج، قالك passe par AB et parallèle à D. عندنا دلتا باراليل à D دونك M دلتا غادي يكون تساوي M D حيت هادو دغوات باراليل تيكون الكوفيسيون ديريكتور ديالهم تيكون متساوي. اذا ام دلتا غادي تساوي ام دي غتساوي ناقص 1 على 2 دو دلتا غادي تكون ليكواسيون ريدويت ديالها هي ناقص 1 على 2 اكس زائد بي. نمشيو نقلبو عاوتاني على بي بما ان دلتا كيمر من بي هما اللي قالوها لنا هي. اذا بي غادي تساوي y بي موان ام اكس بي هي 3 ناقص ام هي ناقص 1 على 2 في 2 غتعطينا 1 ناقص مع ناقص غتعطينا بلس دونك بي ايكال 3 بلس 1 ايكال 4. ونكتبو ليكواسيون ريدويت ديال دلتا. بالنسبه ليكزرسيس جوج عطاونا عاوتاني
جوج نقاط A و B. المطلوب هو لي كوردوني دو فيكتور A B. نفس الهضرة x B moins x A على والأخرى لي زوردوني يكون y B moins y A. لي كوردوني دو بي سي عاوتاني نفس القاعدة x c moins x b y c moins x y b. وغنحسبو تخرج لنا تما 0 ناقص 1 وناقص 3 ناقص 2 دونك ناقص 1 موان 5. السؤال الثاني هو فيريفي كو بي اي ميليو دو ا سي. واش فعلا بي ميليو دو ا سي؟ اذا حنا نمشيو نحددو الميليو ديال ا سي ونشوف واش يخرجوا لنا لي كوردوني ديال بي ولا لا. إذا لو ميليو دو ا سي ا بور كوردوني معروف بهاد لي كوردوني اكس ا بلس اكس سي على جوج ايكغيك ا بلس ايكغيك سي على جوج. غنبقاو كنحسبو في الاخر غادي نلقاو جوج زائد صفر على جوج هي جوج على جوج، وسبعة زائد ناقص ثلاثة هي ربعة على جوج، غتعطينا واحد جوج اللي هي واحد جوج اللي هي الإحداثيات ديال بي دو بي ا بور كوردوني واحد جوج اللي هو غادي يكون الميليو دو ا سي. إذا السؤال الثالث لا ديستونس ا سي نفس القاعدة عاوتاني غادي نحسبو مباشرة. غير هنايا فاش كتخرج لنا هنايا ناقص موان دو او كاري، راه ديك موان مع او كاري كتمشي، متبقاوش تكتبو هنايا موان، دونك موان مع او كاري كتمشي يبقى لنا نومبر بوزيتيف دو او كاري. وهنا عاوتاني موان 10 او كاري راه موان كتمشي مع او كاري كتبقى لنا 10 او كاري. بالنسبة للسؤال الرابع متعلق بلا ترانسلاسيون، عطاونا بي بريم هي ليماج دو بي بار ترانسلاسيون ا بريم، وبغينا نحددو لي كوردوني دو بي بريم. الا كانت بي بريم هي ليماج دو بي دونك هذا تيكون ان باراليلوغرام دو الفيكتور بي بي بريم كيساوي الفيكتور ا بريم. هادشي كتبنا هنايا، دونك الفيكتور ا بريم غادي يكون تيساوي الفيكتور بي بي بريم. اذا لي كوردوني ديال ا بريم غادي يكونوا تيساويو لي كوردوني ديال بي بي بريم. وإلا كانوا لي كوردوني ديال هاد الفيكتور كيساوي لي كوردوني ديال هاد الفيكتور دونك الافاصيل ديال هاد الفيكتور غيساوي الافاصيل ديال هاد الفيكتور، والاراتب غادي يساويو الاراتب. دونك نبداو بلي زابسيس ولا الافاصيل. اكس ا بريم موان اكس خصهم يكونوا كيساوي اكس بي بريم موان اكس بي، والاراتب ولا لي زوردوني ايكغيك ا بريم موان ايكغيك ا ايكال ايكغيك بي بريم موان ايكغيك بي. من هاد واحد غنهزو هاد ليكواسيون الاولى ونكتبوها هنايا ونكملو. ها هي كتبناها اكس ا بريم موان اكس ا ايكال اكس بي بريم موان اكس بي. هنايا كنكتب اكس حدا بريم عفوا بريم كنكتبها حدا اكس، نورمالمون خصني نكتبها حدا بي باش تكون بي بريم ماشي اكس بريم، واخا معليش المهم كتبوا نتوما اكس بي بريم ايكال هادي نجيبو اكس بي للجهه الاخرى غتولي بلس اكس بي، دونك اكس بي بريم غتساوي اكس ا بريم موان اكس ا بلس اكس بي، و اكس بي بريم في الاخر غادي تخرج لنا نعوضو اكس ا بريم بالقيمه ديالها هي هنا حطيناها باش تبقى قريبه 3. اكس ا هي جوج و اكس بي هي واحد، دونك اكس بي بريم غادي تساوي 3 ناقص جوج هي واحد زائد واحد هي جوج. ابارتيغ دو لا دوزيام ايكواسيون هادي ديال لي زوردوني عندنا هنايا ايكغيك ا بريم موان ايكغيك ا ايكال ايكغيك بي بريم موان ايكغيك بي. اون كونكلي كو ايكغيك بي بريم هاد ايكغيك بي بريم نجيبو ايكغيك بي للجهه الاخرى تولي بلس ايكغيك بي، دونك هاد الجهه تبقى لنا فيها ايكغيك بي بريم ايكال ايكغيك ا بريم موان ايكغيك ا بلس ايكغيك بي دو ايكغيك بي بريم ايكال 0 اللي هي ايكغيك ا بريم موان 7 اللي هي ايكغيك ا و 2 ديال ايكغيك بي. الحساب اللي بقى هنايا ناقص 7 زائد جوج هي موان 5 دو الايكغيك بي بريم ايكال موان 5، وفي الاخر بي بريم غتكون يكونوا لي كوردوني ديالها 2 اي موان 5. السؤال الاخر كو ريبريزونت بي بريم بور ا بريم سي بريم. حنا عارفين بلي بي هي ميليو ديال ا سي، و ا بريم هي ليماج دو ا، بي بريم هي ليماج دو بي، سي بريم هي ليماج دو سي، تو هادشي باغ ترانسلاسيون دو فيكتور ا بريم. اذا الا كانت بي ميليو دو ا سي حتى بي بريم غادي تكون ميليو دو ا بريم سي بريم حيتاش لا ترانسلاسيون كونسيرف لو ميليو. دونك سي بريم اي ليماج دو سي، بي بريم اي ليماج دو بي، puisque B est le milieu de AC et la translation conserve le milieu, donc B' est le milieu de A'C'. Et السؤال السادس l'équation réduite de AB M égale YB moins YA على XB moins XA égale 2 moins 7 على 1 moins 2 2 moins 7 هي moins 5 1 moins 2 هي moins 1.
دونك ام ايكال 5. بقات لنا بي نديرو عاوتاني ايكغيك بي موان ام اكس بي ولا ايكغيك ا موان ام اكس ا، غتساوي جوج ناقص 5 نعوضو ب اكس بي و ايكغيك بي، غتولي جوج ناقص 5 في واحد هي 5، جوج ناقص 5 هي ناقص 3. دونك ا بي ا بور ايكواسيون ريدويت ايكغيك ايكال 5 اكس موان 3. L'équation réduite de D, la droite passante par C est perpendiculaire à AB. إذا هاد D perpendiculaire على AB donc MD fois MAB غادي تساوي ناقص واحد. إذا MD غادي تساوي ناقص واحد على MAB. دو MD غادي تساوي ناقص واحد على 5. غتبقى لنا P، عارفين بلي النقطة C كتنتمي ل D، إذا غادي نكتبو P إيكال YC بريم موان MD XC. YC هي موان 3. MD هي موان 1 sur 5 و XC هي 0. إذا هادشي يعطينا 0. غتبقى لنا موان 5. غتبقى لنا موان 3 عفوا. هنايا نكملو exercice 3. Les coordonnées de K milieu de AB. عندنا K الميليو دو AB. إذا نطبقو القاعدة نيشان XA plus XB على جوج YA plus YB على جوج. غنهزو ا و بي نعوضو لي كوردوني ديالهم، تبقى لنا واحد زائد ناقص واحد هي زيرو، زيرو على جوج هي زيرو، صفر على اي عدد راه تيعطينا صفر، 3 زائد واحد هي 4، 4 على جوج هي جوج. ليكواسيون ريدويت دو ا بي عندنا هنايا نفس الهضره كتعاود. ام عاوتاني غادي نحسبو ام هي الاولى، عندنا لي كوردوني ديال ا و بي، واحد واحد و بي هي ناقص واحد 3، نحسبو ام تعطينا في الاخر ناقص واحد، وقفوا حتى تحسبوها بشويه عليكم. بي عندنا الحق عاوتاني نديرو إيكغيك أ موان إكس أ إم إكس أ ولا إيكغيك بي موان إم إكس بي، راه تعطينا نفس النتيجة. جربوها بالأخرى إلا بغيتو تجربوها. غتخرج لنا في الآخر بي إيكال 2. دونك أ بي إيكال إيكغيك موان إيكال إيكغيك إيكال موان إكس بلس 2. هادشي اللي عندنا بالنسبة لهاد الفيديو. تلقاو في فيديوهات أخرين إن شاء الله. ما تنساوش تشاركوا في القناة، كليكيو على صابوني ولا سبسكرايب باش تشجعوا هاد القناة وتشجعونا حتى حنا باش نكملوا ويوصلوا. وما تنساوش جيم باش الفيديو يوصل اكبر عدد ممكن من التلاميذ يستافدوا منه في هذه الظرفيه اللي هما محتاجين بزاف ديال الفيديوهات. الا استفدتي انت كما كتبغي انت تستافد، حتى الناس راه كيبيو يستافدوا. بارطاجي معاهم، صيفط لصحابك. الله يعاونكم.